عندي القطن. القطن ده الملابس البيضاء اللي هو قطن اهو، طبعا زي ما قلنا في ذكاء اصطناعي. بعد كده قطن بلس الملابس القطنية الكبيرة، ميكس الملابس قطن الملابس البيضاء، قطن بلس الملابس القطنية الكبيرة، ميكس فيبريت لو عندي قماشة فيها فتلتين، ايزي كير عناية سهلة بالحاجات الخفيفة، سايلنت ووش غسيل على الهادي لو الغسالة هغسل بالليل والغسالة هتعمل دوشة. طبعا لارج كير ده عناية ضد الحساسية. البرنامجين اللي بالاحمر دول احنا قلنا الغسالة فيها بخار، الاتنين اللي بالاحمر دول اللي هو عناية ضد الحساسية وبيبي ستيم كير ملابس الاطفال بالبخار، الاتنين دول فيهم بخار، هما دول بس اللي فيهم بخار. دول برامج غسيل بس البخار غير البخار بتاع الدراي كلين، ده بخار بيخش يقتل الجراثيم والبكتيريا ويساعد في عملية التنظيف، يختار من المسام بتاعة الملابس وفتة البقع فيساعد في عملية التنظيف. تمام، بجانب ان هو بيقتل الجراثيم والبكتيريا. يبقى احنا لو عايز اغسل بالبخار بجيب لا اما على عناية ضد الحساسية او ملابس الاطفال، الاتنين دول الوحيدين اللي فيهم ايه بخار، بقية البرامج ما فيهاش بخار. يبقى احنا هنقول تاني قطن الملابس القطنية البيضة، بعد كده قطن بلس للملابس القطنية الكبيرة، ميكس فيبريل للأقمشة المختلطة، ايزي كير عناية سهلة بالحاجات الخفيفة، سايلنت ووش غسيل على الهادي لو انا هغسل بالليل عشان الغسالة ما تعملش دوشة. بعد كده ديليكيتس للنواعم والحراير والشحنات، هاند وول اند او غسيل يدوي ده للملابس الصوف او الحاجة تغسل على الايد. سبورت وير ملابس رياضية. كويك ده برنامج سريع مدته نص ساعة لو لبس مش متسخ وعايز اغسله ايه بسرعة. ديوفيد اللي هو اللحاف او البطانية. تنظيف الحوض، دي دورة تنظيف للغسالة كل شهر بجيب على البرنامج ده وادوس تشغيل واستنى لما الغسالة تسحب مية وبحط هنا ازازة خل لتر كامل. يبقى انا بفتح من هنا كل شهر بعد استخدامها بجيب على تنظيف الحوض وادوس تشغيل واستنى لما تسحب مية وبفضي ازازة خل في الدرج. اخر واحد اسمه داونلود سايكل تحميل دوري. لا طبعا احنا قلنا الغسالة دي بتشتغل بالسمارت سينك، بتشتغل بالواي فاي من على بعد. لو انا نزلت التطبيق وفعلت التطبيق بقدر من خلال التطبيق بحط هنا اي دورة انا عايزها مش موجودة عندي في الغسالة دي، ممكن اغير كل يوم الدورة. يبقى انا بختار البرنامج اهو وادوس على الستارت كده، الغسالة هتلف توزن اللبس وهتكتب الوقت على الشاشة وهي تبتدي تحسب ما تبتدي تشتغل. تمام، يبقى انا اخترت البرنامج. عندي كل برنامج هنا ليه اوبشن بيتغير لما اجي حسب نوع الملابس. يعني لو انا اخترت القطن هنا دي درجة الحرارة 40 ودي سرعة العصر 40، لو مش عجباني بدوس على الزرار كولد بارد 20 30 40 60 لغاية 95. تمام، بس بعدلها في الغسلة دي بس، بعد الغسلة بترجع لوضعها الطبيعي. بعد كده العصر سبيد اللي هو العصر نوب دون عصر، الغسالة هتطرد المية وتقف ما تفصلش 400 800 1000 1200 1400 حسب خامة الملابس. عندي هنا 1 2 3 1 2 3 اللي نورتهم دول اضافات زيادات بتدي جودة للغسيل. اول واحد ده اسمه انتنسيف او كثيف، ده بيزود عملية الاحتكاك لو اللبس متسخ او فيه بقع صعب، بيخلي حركة الحلة اقوى فالملابس تحتك ببعضها. بعد كده رينز بلس شطفة زيادة فوق شطف البرنامج، كل برنامج هنا ليه عدد شطفات، لو انا حابب ازود في الغسلة دي شطفة زيادة فوق شطف البرنامج. بعد كده البري ووش غسلة اولية او غسلة تحضيرية او بالبلدي كده فمين. بحط هنا احنا قلنا بنحط هنا المسحوق، بحط هنا ربع كوبايه مسحوق زياده، الغساله بتسحب الربع اللي هنا تعمل دوره سريعه كده ربع ساعه تطرد الاوساخ والاتربه وبعد كده تبتدي تسحب المسحوق الاساسي هي من نفسها. بعد كده فانا بظبط اهو، بفتح من هنا اختار البرنامج تاني، عايز اعدل في الحراره بتاعتي، عايز اعدل في العصر، عايز اضيف حاجه من هنا، وفي الاخر اخر حاجه بدوس عليها الايه التشغيل. لو انا شغلت ونسيت قطعه في الموديل ده ينفع اشيل واحط، بس في حاله واحده ان يكون الزرار ده منور اسمه ادد ايتم اضافه عنصر. اللي هي اشتغلت اهي بدوس عليه كده الباب هيفتح واشيل واحط وارجع اقفل الباب وارجع ادوس هنا ترجع تكمل تاني. يبقى تاني اهو بفتح من هنا اختار البرنامج اللي انا عايزه، عايز اعدل في حاجه، عايز اضيف حاجه من الاوبشن، وفي الاخر بدوس على ايه على التشغيل. لو انا نسيت حاجه بدوس على، لو الزرار ده منور بدوس عليه كده الباب بيفتح بقدر اشيل واحط. طبعا لو انا شغلت كده الاتنين دول بيعملوا شيلد لوك عشان الاطفال. تمام، لو بعد ما شغلت دوست عليهم كده افضل دايس هيظهر سي ال على الشاشه كده، اللوحه دي مقفوله اي حد هيجي يشغل مش هيشتغل.
عشان استخدمها الزرار ده يبقى شغال. لو انا جيت اشغل هلاقيها مش شغاله، لازم ادوس عليهم تاني في وقت واحد. طبعا الاتنين التانيين لو الموسيقى دي راحت بدوس عليهم اقدر ارجعها او اطفيها، بيبقوا اون او اوف. بعد كده اخر حاجه ديلي ان تاجيل تشغيل. يعني انا اخترت البرنامج ده ومش عايز اشغل دلوقتي، بدوس كده الغسالة تشتغل بعد 3 ساعات 4 5 6 7 8 حسب ما انا عايز، وبدوس عليه على الستارت. الغسالة مش هتبدا تشغيل غير لما الوقت اللي انا حددته على الشاشه يعني. بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا غسالة 9 كيلو باباتشي من LG، بتشتغل سمارت ثينك، وفيها LG ذكاء اصطناعي، وفيها بخار. أول حاجة احنا بنحط الملابس، بنسيب شبر كده من سقف الحلة للملابس، يعني تلتين الحلة غسيل ده 9 كيلو، أكتر من كده ما بزودش كده. بنحط المسحوق، بنحط نص كمية المسحوق اللي مكتوب على كيس الإيرف سواء جل أو باودر. مكترش المسحوق عشان الغسالة بتوفر في استهلاك المية. جوه العلبة الزرقاء دي تحت كلمة ميكس بنحط الإضافات بتاعة الشطف، داوني معطر كونفيرت وناعم، وقفل الدرج. ده زرار الباور، بدوس كده ده اللي بيوصل كهرباء للغسالة. عندي البكرة دي بتلف شمال وبتلف يمين، اللي بيقف عليه المؤشر أو الإضاءة ده اللي أنا اخترته عادي. شايف أول واحد معايا أهو، ده القطن. أول برنامج معايا قطن، ده بيتغسل فيه الملابس القطنية. ده فيه ذكاء اصطناعي. طبعا احنا عندنا الغسالة فيها ذكاء اصطناعي اللي هي العلامة دي LG، اللي فيه العلامة دي، البرامج اللي فيها العلامة دي ده فيها ذكاء اصطناعي. هما 3 برامج. القطن أول واحد قطن، تمام أهو، والميكس أهو، مشا مختلطة أو ميكس فيفوريت، وإيزي كير. التلاتة دول فيهم علامة LED. بقية البرامج ما فيهاش. التلاتة دول فيهم ذكاء اصطناعي، يعني الغسالة هي اللي بتحدد الحركات المناسبة لنوعية الأقمشة. يبقى أول واحد القطن ده في ذكاء اصطناعي، تمام. ده للملابس القطنية. لو أنا عايز الملابس القطن الأبيض، في عندي قطن بلس الملابس القطنية الكبيرة أو الحاجات القطن اللي مش محتاجة غلية. ميكس فيفوريت أقمشة مختلطة، لو عندي نوعية أقمشة فيها فتلتين، يعني فيها مثلا واحدة 50% بروستر و50% قطن.